هنتكلم في الجزء ده عن نقطتين مهمين جدا. اول نقطه منهم انواع الممبرشيبس اللي بيعملها ابورك او اللي نقدر نعملها على ابورك. النقطه الثانيه الفيز اللي بياخدها ابورك من الكلاينت ومن الفريلانسر. ابورك بيدينا امكانيه ان احنا نعمل نوعين من انواع الاكونتس. individual account لو احنا شغالين لوحدنا او شخص شغال لوحده. تاني حاجه agency account لو انت فريلانسر معاك تيم وعايز ناس تشتغل معاك. بالنسبه لكل نوع من النوعين دول في 2 بلان. البلان الاولى اللي هي بيزك بلان والبلان الثانيه اللي هي البلس بلان. اول حاجه هنتكلم على البيزك بلان. البيزك بلان اول حاجه فيها انها فري، مش محتاج تدفع عليها اي فلوس. تاني حاجه انه بيديك في الشهر 60 كونكت. طيب ايه الكونكتس دول بنستخدمها ازاي؟ كل جوب بتقدم عليها في ابورك بيخصم عليها من 1 ل 5 كونكت حسب نوع الجوب. اغلب الجوبس الموجوده حاليا على ابورك بيخصم عليها 2 كونكتس. بمعنى ان انت لو عندك 60 كونكت في الشهر معنى كده انك تقدر تقريبا تقدم على 30 جوب كل شهر. لو الكونكتس بتاعتك خلصت مش هتقدر تقدم على اي جوب تانية لغايه الشهر اللي بعده. بالنسبه للبلس بلان هي مش فري، انت بتدفع لها $10 بير مانث. بيبقى فيها مجموعه فيتشرز اكتر شويه. اول فيتشر فيها انك بتاخد 70 كونكت بدل 60 كونكت. كمان عندك امكانيه انك ترحل الكونكتس اللي ما استخدمتهاش في شهر معين للشهر اللي بعده بحد اقصى ان يكون عندك 140 كونكتس. لو حصل في شهر والكونكتس بتاعتك خلصت ومش قادر تقدم على جوب تقدر تشتري كونكت زياده، كل كونكت ب$1. ده غير امكانيه انك تقدر تشوف البيدز بتاعت الناس المقدمه على نفس الجوب، تقدر تعرف هم مقدمين بكام، بالتالي تقدر تقدم في نفس الحدود دي. كمان البلس بلان بتديك امكانيه انك تخفي الايرنينج انفورميشن بتاعتك، بمعنى ان محدش يقدر يعرف انت بتاخد فلوس كام على الجوبس اللي انت عملتها. بس على الرغم من كده ابورك بينصح ان محدش يعمل كده، وبيقول ان انت كل ما تظهر الايرنينج انفورميشن بتاعتك كل ما ده بيدي مصداقيه وثقه اكبر للعملاء اللي انت بتشتغل معاهم. من ضمن مزايا البلس بلان كمان انك تقدر تعمل كاستمايزيشن لليو ار ال بتاع البروفايل بتاعك. بمعنى ان اليو ار ال بتاع البروفايل بيكون عباره عن مجموعه من الرموز والارقام صعب تحفظها وصعب تداولها. فاوبشن كاستمايزيشن بيديك امكانيه انك تحول اليو ار ال بتاع البروفايل لاسمك او لاسم سهل تحفظه والاسم سهل تتداول. ده بالنسبه لو انت شغال وحدك او شغال كشخص individual. طيب لو كان معاك تيم او عايز تشتغل مع مجموعه من اصحابك تقدر تعمل حاجه اسمها ايجنسي اكونت. الايجنسي اكونت زي الانديفيدوال اكونت بالظبط، فيها نوعين من انواع الممبرشيبس. اول نوع عندنا بيزك بلان بيكون فري وبيسمح لنا ان احنا نضيف ممبر واحد بس في التيم بتاعنا. لو عندنا تيم مكون من عدد من الافراد في الحاله دي هنحتاج نعمل بلس بلان. بلس بلان مش بتكون فري، بتدفع لها $10 بير مانث، بتديك امكانيه انك تضيف اي عدد من الممبرز في التيم بتاعك. ده غير انها بتديك 20 كونكتس اضافيه بير مانث، بمعنى ان هيبقى عندنا 80 كونكت بدل من 60 كونكت. كمان بيكون عندنا امكانيه ان احنا نشتري كونكت زياده، قيمه الكونكت الواحد بيكون ب$1. ده غير امكانيه ان احنا نرحل الكونكتس اللي ما استغليناهاش في شهر معين للشهر اللي بعده بحد اقصى 160 كونكت. نقدر كمان نشوف البيدز بتاعت المنافسين في حدود كام، نقدر نعمل كاستمايزيشن لليو ار ال بتاع الايجنسي اكونت، كمان نقدر نعمل هايد للايرنينج انفورميشن بتاعت الايجنسي. عشان ابورك يوفر لك كل الخدمات اللي في الموقع دي بيخصم نسبه معينه من المبالغ اللي انت بتكسبها. النسبه دي كانت ثابته وكانت 10% لغايه شهر 6 2012. بعدها النسبه دي اتغيرت بقت بتتراوح من 20 ل 5%. الرينج ده بيتحدد على حسب حجم المبالغ اللي حضرتك بتكسبها من نفس الكلاينت، مش على حسب توتال المبلغ اللي بتعملها على ابورك. بمعنى اول $500 بتتعامل بيهم مع نفس الكلاينت ابورك بياخد عليهم 20%. لو الكلاينت اللي انت بتشتغل معاه كسبت منه مبالغ اكتر من $500 لغايه $10,000 بياخد عليهم نسبه 10%. اي مبالغ فوق $10,000 كسبتها من نفس الكلاينت، اي شغل مع الكلاينت ده بياخد عليه نسبه 5%. تاني بنأكد الارقام دي على توتال المبالغ اللي بتكسبها من نفس العميل، مش على توتال المبالغ اللي انت بتشتغل بيها عموما على الموقع. يعني لو حضرتك اشتغلت مع عميل وخدت منه توتال $10,000 في مجموعه التاسكات اللي انت اشتغلتها معاه، في اي تاسك هتعملها للعميل ده ابورك هياخد منك نسبه 5% عليها. لو رحت اشتغلت مع عميل جديد هيرجع يخصم تاني 20% على الشغل اللي هتعمله للعميل الجديد. مهم كمان تعرف ابورك بياخد نسبه كام من العميل بتاعك. ابورك بياخد نسبه 2.75 من كل مبلغ بيدفعه العميل ليك، او بيخصم مبلغ ثابت $25 ثابته في الشهر من العميل. وبكده نكون عرفنا الممبرشيب بلانز بتاعت ابورك والبلان المناسبه اللي ممكن نشتغل بيها، وعرفنا كمان الفيز اللي هياخدها مننا لما نعمل شغل على ابورك.